نعطيك بلي بعض الدول اللي ما كناش نسمعوا بها، par exemple نعطيكم رواندا ومالطا. هاد les deux هادوما، رواندا ومالطا داروا حاجة مهمه. امين، وين نصيبوا Visit Rwanda و Visit Malta؟ وين؟ وين نصيبوا Visit Rwanda و Visit Malta؟ باريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان، ارسنال، Visit أرسنال، رواندا. Parc des Princes. Visit Malta، مانشستر باريس سان يونايتد. جيرمان sponsor تاعهم. رواندا داروا étude PSG. que صابوا le maillot تاع ارسنال ينشاف 200 000 fois par jour. Donc ils ont ciblé هاد les clubs هادوما pour faire le nom تاع البلاد تاعها une marque déposée، وبدات الناس تروح تشوف رواندا. شكون؟